اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس وتستنى كل جديد. مكملين معاكم في سلسلة الافلام الجديدة اللي تستحق المشاهدة، والنهاردة معادنا مع الجزء الرابع من السلسلة. واللي اول مرة يشوف السلسلة دي، الحلقة بتكون عبارة عن 5 ترشيحات للافلام الجديدة اللي لسه نازلة، وبنختار فيهم فعلا افلام حلوة تستحق المشاهدة، بدل ما تتفرج على افلام وتطلع وحشة ومش قد كده وتضيع وقتك عليها. اللي ما شافش الاجزاء اللي فاتت، هسيب لكم في وصف الفيديو تحت لينكات ليهم، هيلاقي فيهم احسن افلام السنة دي. النهاردة بقى جبنا لكم 5 افلام جديدة، وكالعادة نوعنا فيها ما بين الكوميدي والجريمة والرعب والدراما. حلقة حلوة اوي، اوعى تفوتها. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. في المركز الخامس اخترنا فيلم حلو جدا، نزل اول السنة دي على نتفليكس. فيلم جريمة ورعب من انتاج 2022. بيحكي الفيلم عن المحقق المخضرم أغسطس لاندور، اللي بيتم استدعائه عشان يحقق في جريمة حصلت في أكاديمية ويست بوينت العسكرية في نيويورك. لاندور اللي كان واحد من أساطير المحققين في نيويورك، بس دلوقتي بعد لما ماتت مراته واختفت بنته اتأثر كتير وبقى محطم جدا. بس زي ما بيقولوا بيموت الزمار وصوابعه بتلعب. هو أصلا مختلف جدا، سواء في تحرياته أو في توقعاته للأحداث. وبالرغم من عدم إعجاب المؤسسة العسكرية بأسلوبه، خصوصا إنه كان بيشرب كتير، إلا إنه الوحيد اللي يقدر يحل لغز الجريمة دي. وبعد ما كل الطلاب رفضوا يساعدوه إلا طالب واحد بس، إدجار ألان بو، وهو طالب في الأكاديمية وشاعر مبتدئ وشخصيته غريبة زيه كده. يا ترى بقى الثنائي دول هيقدروا يحلوا لغز الجريمة دي ولا لأ؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الحلو ده. Someone there? Another cadet is missing. Poe, I need you to discreetly infiltrate the cadets. What is this? Blood, symbols, rituals. Oh my lord. Man will do most anything to cheat death. Where are the facts? Where are the simple facts? The truth! I believe the dead haunt us because we love them too little. We are no closer to finding who's responsible for this than we were a month ago! We are closer. It's only a matter of time. في المركز الرابع معانا فيلم دراما تحفيزي حلو وخفيف من إنتاج 2023. بيحكي الفيلم عن الشابة فلورا اللي بتربي ابنها الوحيد ماكس بعد جوازة فاشلة انتهت بالطلاق. فلورا شخص للأسف بيعاني في كل حاجة في حياته، عايشة على الحديدة زي ما بيقولوا. بس على الحديدة دي من الناحية المادية لأنها مش قادرة توفر احتياجاتهم الأساسية، ومن الناحية العاطفية ومن الناحية الإنسانية لأنها حتى مش قادرة تدير علاقتها بابنها بشكل كويس. وده اللي عامل ما بينهم مشاكل طول الوقت. يعني نقدر نقول إن هي شخص فاشل في كل حاجة، وكمان حظه وحش ومش بيساعده، لحد ما هيجي يوم وحياتها كلها تتشقلب وتتغير. عارفين عن طريق إيه؟ عن طريق جيتار. يا ترى بقى الجيتار ده عمل إيه مع كل المشاكل دي، وإيه اللي هيحصل لها؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الحلو ده. She hated it. Yo, just get out of my way, woman. Gladly! I was 17 with a screaming child on me, like, this can't be my story. But without him, I have nothing. We're living a high life. How come the way things are never enough for you? They never were. Playing the guitar, it's so sexy. Okay. Is that why you took it up? Well, let's focus on you. Are you coming on to me? في المركز الثالث اخترنا فيلم دراما كوميدي تحفيزي حلو قوي، من الافلام اللي حبيتها جدا السنه دي، رغم ان الفيلم ده ما خدش شهره كبيره. الفيلم بيحكي عن مدرب كرة سلة اسمه ماركوس، اللي بعد لما عمل مشكلة كبيرة مع مدرب الفريق، المشكلة دي اتسببت انه يتحول للمحاكمة عشان يخيروا القاضي ما بين حكمين، اما السجن او الخدمة المجتمعية.
عشان يختار ماركوس الشخص العنيف الغير متفاهم مع الناس للخدمة المجتمعية، وهي هتكون عبارة عن تدريب فريق كرة سلة للاعبين من ذوي الهمم. تخيلوا بقى شخص ما كانش بيعرف يتعامل مع الناس الطبيعية هيقدر يعمل ايه مع اشخاص حساسة جدا ومحتاجين طرق خاصة في التعامل، عشان بعد ما يقبل ماركوس المهمة دي ويبدأ فيها يكتشف حاجات كتير قوي كانت ناقصة في حياته. يا ترى بقى الفرقة دي هتقدر تغير ايه في حياة ماركوس؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الممتع ده. The game better than anybody. You gotta defend over here! You got to learn to build relationships. I'm new to all this. Yeah, can tell. Hey, we got next. Don't make me say it. Make you say what? That's a boo-boo word. We got next! Coach, this doesn't feel right. I should be coaching in the NBA. Well, you never know where. No doubt. You can get this team to the Special Olympics finals. You might be ready to be back in the NBA. We've been following your incredible story, Coach. Marcus is just one win away from qualifying for the regional tournament. I don't know if you're brave or crazy. Give me a hug, coach! But I know this is your shot at being champions. في المركز التاني معانا اختيار مختلف جدا ومن أجمل الأفلام اللي نزلت في 2023، وكل المراجعات ليه أو النقد كان إيجابي جدا إن فيلم مختلف ويستحق بشدة إنك تجرب الفرجة عليه، وهو الفيلم القصير The Wonderful Story of Henry Sugar. الفيلم كل مدته 40 دقيقة، وبيحكي الفيلم عن كتاب الكاتب روالد ديل اللي بيحكي فيه قصة الرجل الأربعيني هنري شوجر اللي كان غني جدا، والغنى ده كان بسبب ثروة كبيرة جدا سابها له أبوه. هنري كان مريض بمرض الأغنياء اللي هو بيحب الفلوس جدا وبيخاف إن الفلوس دي تخلص، وأهم حاجة عنده إن الفلوس دي تزيد. هنري في يوم دخل مكتبة بالصدفة ولقى كتاب بالصدفة، ولما فتحه بالصدفة برضه شده جدا اللي جوه الكتاب. يا ترى بقى إيه اللي جوه الكتاب ده يشد هنري؟ كل ده هتعرفه وهتعرف أكتر في أحداث الفيلم الروعة ده. Gentlemen, I'm a man who can see without using his eyes. He saw it, I cried. He saw that trolley. This is absolutely unbelievable. I was flabbergasted. This is a terrific piece of information. This could change my life. An extraordinary thing happened. All at once, he sees through his own skin. Like an X-ray, only better, he sees everything. Henry was now almost certainly capable of making money faster than any other person in the entire world. Interesting. His name was Henry Sugar. I think people ought to know a bit about what he has done for the world. في المركز الأول اخترنا واحد من أجمل الأفلام اللي نزلت في 2023، فيلم سيرة ذاتية كوميدي بيحكي عن الشاب كيس جيل، وده واحد من الطبقة تحت المتوسطة بيشتغل محلل مالي، وفي وقت فراغه كان بيحب أوي يدخل على سوق الأسهم والبورصة في وول ستريت وينشر شوية حاجات كده عن أحوال الأسهم على اليوتيوب. كيس كان بيكافح جدا عشان يقدر يصرف على أسرته، بس دايما أخوه كيفن كان بيتريق على موضوع اليوتيوب ده، لحد ما جه يونيو 2020 في عز انتشار مرض الكورونا اللي كان فيه ريتش في اليوتيوب في أعلى أيامه بسبب الحجر المنزلي والشغل الأونلاين، وده اللي خلى كيس يشتري أسهم لشركة ألعاب فيديو جيم اسمها جيم ستوب اللي كانت في أسهمها في النازل خالص في الفترة دي، وكان دايما ينشر هو بيعمل ايه عن الأسهم دي على قناته على اليوتيوب لحد ما هيجي يناير 2021 عشان تحصل حاجة تشقلب حياة البورصة وحياة كيس ده كلها. يا ترى بقى ايه اللي حصل؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحق بكل جدارة يكون هو الأول معانا في حلقة النهاردة. You got rich dudes pissing in their pants right now. They're coming after you. We need to talk about the GameStop situation. Retail traders always lose. You've been served. Wall Street cheated. Surprise, surprise. You have to testify before Congress. The game has changed. Little luck, you can make your fortune. Certainly not anymore. There's no hope for the little guy. Shitballs. Maybe now there is. Fuck yeah. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.